السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. المنطقة 51 ليست القاعدة السرية الوحيدة في ولاية نيفادا. الصحاري الأخرى بها سفن قديمة مليئة بالكنوز ومترصة ومتلاشية بطريقة أبدية ولا يعلم عنها أحد. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 أشياء تثبت أن الصحاري أغرب مما تعتقد. 10. الشجرة الأكثر عزلة. بحلول سبعينيات القرن الماضي كانت شجرة تنير واقفة في صحراء النيجر لما يقرب من 300 عام، وهي الشجرة الوحيدة الموجودة لمسافة 402 كيلومترا. استخدم الرحالة القدامى شجرة الصمت كمعلم، وظهرت أيضا على الخرائط العسكرية من الثلاثينيات. ولدت الشجرة الوحيدة عندما كانت الصحراء أكثر خضرة وبدت أشبه بصحراء. ماتت في عام 1973، والطريقة التي قتلت بها الشجرة أثارت غضب كثير من الناس، فقد كان سائق مخمور يسلك طريق قافلة قديمة عندما اصطدم في الشجرة. ويتم عرض جذع الشجرة الآن في متحف النيجر الوطني. وعلى سبيل التذكر تم وضع نصب تذكاري معدني في المكان الذي كان يقف فيه الصمت. 9. قطة ضخمة سعيدة. شهدت صحراء نازكا في بيرو منذ عقود اكتشاف نقوش جيوغليفية ضخمة على الأرض تشمل الصور القديمة، حيوانات وطيور وأنماط هندسية. وفي عام 2020 ظهرت جيوغليف جديدة بالنسبة لمحب القطط. كان العامل اللطيف في الصورة الأخيرة تغييرا مرحبا به. يبلغ طول القطة المحفور في منحدر 37 مترا، وكان وضع القطة مسترخي، ويظهر الحيوان مستلقيا على ظهره كما لو كان يتوسل لخدش بطنه. الموضوع الرائع ليس هو الشيء الوحيد الذي يميزه عن الأشكال الجيوغليفية الأخرى. أي شخص مطلع على خطوط نازكا سيلاحظ بسرعة أن خطوط القط مقارنة بالآخرين أكثر بساطة. يمكن أن يفسر العمر سبب عدم احتواء القطة على التعقيد والخطوط المستقيمة التي اشتهر بها فن نازكا الآخر. يبلغ عمر القطة 2000 عام، وهي أقدم جيوغليف في المنطقة. ربما كانت كواحدة من المحاولات الأولى، لذلك كانت النتائج متذبذبة بعض الشيء. وبينما مارست الأجيال السابقة إبداعات الصحراء غير العادية، بينما صقلوا مهاراتهم وأنتجوا روائع لا تزال تتحدى فهمنا. 8. أغنية لا نهاية لها. في عام 1982 أنتجت فرقة توتو أغنيتها أفريقيا، وبعد حوالي 40 عاما قرر أحدهم أن الأغنية يجب أن تعزف في الصحراء مدى الحياة. كان ذلك الشخص ماكسي سيدنتو بيف، واعتمادا على وجهة نظره ابتكر قطعة فنية وأبقى على الموقع سرا في المكان الذي اختاره. وضع العديد من مكبرات الصوت ومشغل MP3 على قاعدة بيضاء، وربطها بنظام بطارية تعمل بالطاقة الشمسية. وفي مكان ما في صحراء نميد يتم تشغيل هذه الأغنية في حلقة لا نهاية لها. ولم يقم الفنان أبدا بحماية التركيب من البيئة الصحراوية القاسية باستثناء استخدام معدات متينة. واعترف سيدنتو بيف نفسه أن الصحراء ربما تخنق الأغنية عاجلا وليس آجلا. 7. ثلج مليء بالحياة. ليس من المفترض أن ينمو الجليد في الصحراء، ولكن في ظل الظروف المناسبة مثل الارتفاعات العالية والأراضي شديدة الجفاف تنبت حقول الجليد الخشنة في الصحاري في جميع أنحاء العالم. يطلق عليهم التائبون، ويبدون وكأنهم شفرات منتصبة وغالبا ما تنمو بطول الإنسان. في عام 2019 تمت إزالة عينات من حقل جليدي في صحراء أتاكما في تشيلي. احتوت بعض العينات على بقع حمراء، وكانت هذه اللحظة لحظة مذهلة. وفي أجزاء أخرى من العالم يشير الجليد الأحمر إلى وجود ميكروبات حية، وكان هذا شيئا لم يتم العثور عليه داخل الحقول من قبل. بعد عدة اختبارات تم التعرف على الميكروبات على أنها طحالب ثلجية، وكانت مرتبطة بأنواع الطحالب التي تزدهر داخل جبال الألب والجليد القطبي. لكن كيف دخلت الكائنات الحية داخل شفرات
شفرات جليد واقفة في وسط الصحراء، فيعد ذلك لغزا. 6 مليار و800 مليون شجرة. الصحراء الكبرى خدعت الجميع، فقد اعتقد معظم الناس أن الصحراء ليست سوى تموجات من الرمال وربما سحلية، لكن لا شيء يفلت من عين الذكاء الاصطناعي والأقمار الصناعية. ففي عام 2020 استخدمت دراسة الأقمار الصناعية لمنظمة العفو الدولية ووكالة ناسا لحساب عدد الأشجار في الصحراء. بشكل لا يصدق اكتشف المشروع أكثر من 1,800 مليار شجيرة وشجرة مختبئة في غرب الصحراء. وما يجعل هذا الاكتشاف رائعا هو حقيقة أنهم كانوا داخل منطقة صغيرة نسبيا، وقد غطت أوراق الشجرة المتستر مساحة 1.3 مليون كيلومتر مربع فقط. 5 يوتو مونوليس. في عام 2020 حلق مسؤول الحياة البرية فوق جزء بعيد من ولاية يوتا، وكانت مهمة مروحية هي العثور على الأغنام الكبيرة وعدها، وبدلا من ذلك لاحظ الطاقم شيئا لامعا في الأسفل، وقد هبطت المروحية في مكان قريب مفتونا بالشيء العاكس. ما وجدوه كان مستطيلا معدنيا غريبا يقف شامخا في واد، ولم تكن هذه قطعة أثرية قديمة، ولكن إلى جانب كونها جديدة فإن ما جعل الأمر برمته غريبا للغاية هو أن شخص ما بذل جهدا لزرع العمود الذي يبلغ ارتفاعه 3 أمتار في حجر الأساس، وكان ذلك في وسط اللامكان دون سبب على ما يبدو. ربما وضعه خوفا من أن يدوس المشاهدون المواقع القديمة أو يضيعوا في الصحراء. أبقت السلطات على الموقع سرا، لكن شخص ما وجدها، وبعد أسبوع تقريبا من اكتشاف المونولوس اختفى. 4 مدينة سلاب سيتي. كان معسكر دنلاب قاعدة تدريب لمشاة البحرية تم إغلاقه بعد الحرب العالمية الثانية. سرعان ما تحرك واضع اليد وأقاموا أكواخا على الألواح الخرسانية للقاعدة التي كانت تحتوي أيضا على شبكة من الشوارع. وفي لمح البصر ولدت مدينة سلاب سيتي، وتقع في صحراء كولورادو بكاليفورنيا، وغالبا ما يصور السكان أنفسهم على أنهم آخر الأشخاص الأحرار في أمريكا. فإذا كانت الحرية مبنية على الضرائب فقد يكون هذا صحيحا. ضابط الضرائب ليس مهتما بشكل خاص بسلاب سيتي، فأولئك الذين يصلون باختيارهم ليسوا سوى نصف القصة. العديد من العائلات تفقد كل شيء وليس لديها مكان آخر تذهب إليه باستثناء مخيم عشوائي في الصحراء. الحياة ليست سهلة هناك، لا توجد مياه جارية أو سباكة أو مستشفيات، لا يوجد شيء. 3 غاز الفضاء ويزرسبون. في عام 1990 طار الطيارون مع الحرس الوطني فوق صحراء الفورد في ولاية أوريغون. ذات مرة نظروا إلى الأسفل ورأوا شيئا من شأنه أن يأسر العالم. وجدوا منحوتة في الأرض كان رمزا ضخما يحتوي على مربع ودوائر وبتلات. تم تحديد هذا الترتيب لاحقا كرمز هندوسي يسمى سرايانتارا، وهي واحدة من أكثر النظريات شيوعا ألقت باللوم على الفضائيين. ولكن عندما ظهرت الحقيقة فقد اشتملت على نوع مختلف من غزاة الفضاء. وعندما قام رجل يدعى بيل ويزرسبون بنحت الصورة ولم يكن لديه إذن بذلك، سرعان ما دفع غرامة قدرها $100، ثم صنع المزيد من هذه الصور العملاقة، هذه المرة في مزرعة خاصة كان لديه إذن بها. ولم يكن الجميع من محبي المنحوتات، وتراوحت الشكاوي من المخاوف البيئية إلى المخاوف من استخدام ويزرسبون الرموز لاستدعاء الأرواح المظلمة. 2 المنطقة 6. المنطقة 51 لا تحتاج إلى مقدمة، لكن القاعدة ليست المنطقة السرية الوحيدة في صحراء نيفادا، فهناك منطقة الاجتماع 6، وهي عبارة عن مجمع أصغر به حظائر للطائرات
ومهبط بطول 1.6 كيلومتر، والمجال الجوي مقيد، والمكان بأكمله مصور لمسافة 19 كيلومترا تفصل المنطقة 6 عن المنطقة 51. ويستخدم المهبط من قبل كل من وزارة الأمن الداخلي ووزارة الدفاع. وعندما تم الضغط على الإدارات للحصول على إجابات، اعترف متحدث رسمي بإشارة قصيرة قائلا إنهم يأتون إلى هنا لاختبار أجهزة الاستشعار الخاصة بهم. ووجد المحققون أيضا طلب الترخيص للمقاول الذي بنى مهبط الطائرات. وقد وصفت الأعمال الورقية المنشأة بأنها مكان يتم فيه إنشاء واختبار المركبات غير المأهولة. بناء على ذلك اقترح البعض أن المنطقة 6 تحتوي على طائرات بدون طيار متخصصة في مهام الاستطلاع، ويمكن أن تكون المنطقة 6 هي المكان الذي يتم فيه اختبار التكنولوجيا الجديدة المتعلقة بالطائرات، كما أن المناظر الطبيعية المحيطة بها مثالية بالفعل. 1. سفينة مليئة بالذهب. في عام 1533 أبحرت سفينة تسمى بوم جيسوس من البرتغال واختفت إلى جانب فقدان طاقمها بالكامل. اختفت السفينة أيضا مع شحنة من العملات الذهبية التي بلغت وفقا لمعايير اليوم 12.5 مليون دولار. وبعد ما يقرب من 500 عام وفي عام 2016 عثر عمال المناجم على بقايا حطام السفينة، وكان داخل بحيرة جافة في صحراء ناميبيا. ونبه علماء الآثار الذين أكدوا هوية السفينة، وبعد 6 أيام من التنقيب تم العثور على الذهب. وقد فقدت وسائل الإعلام عقولها بشأن العملات المعدنية الثمينة، لكن علماء الآثار كانوا أكثر حماسا بشأن العظام البشرية والملابس والفخار التي تم اكتشافها أيضا. ولا يعرف أي شيء تقريبا عن الحياة اليومية للبحارة الذين عاشوا منذ قرون. وبما أن هذه القطعة الأثرية يمكن أن تخبرنا بالمزيد، فهي بالمعنى التاريخي أكثر قيمة من الذهب. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.